إذا إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وكما عودناكم دائما فيديو جديد. إذا من بين الشروحات أو الفيديوهات التي طلبت مني أكثر هو كيفية إضافة موقع ويب على تطبيق بنترست. إذا بسم الله على بركة الله. قبل أن نبدأ الفيديو لا تنسونا إن أعجبكم الفيديو لا تنسونا من صالح دعائكم إن شاء الله، وكذلك لا تنسوا تشجيعاتكم باللايكات وكذلك الاشتراك في قناتنا ليصلكم إن شاء الله بحول الله كل جديد. إذا كما ترون ما عليكم فقط إلى الدخول إلى تطبيق بنترست على هذا الشكل. كما ترون هذه هي واجهة التطبيق. نحن الآن سنذهب إلى الملف الشخصي إلى هنا كما ترون، ثم نضغط ضغطة. إذا كما ترون هنا ثم نضغط على الثلاث نقاط فوق ثم الإعدادات. إذا تنبثق إلينا هذه الواجهة، نضغط على ملف شخصي عام كما ترون. إذا هنا يمكنني تعديل الاسم الأول، كذلك اسم العائلة، اسم المستخدم، كذلك يمكن تغييره إلى آخره. أنتم تختارون أي شيء تريدون تغييره هنا. كذلك يمكنكم إضافة سيرة ذاتية قصيرة عن وصف نفسك كذلك. إذا وهنا يمكننا إضافة موقع الويب كما ترون. إذا ما عليكم سوى نسخ موقع الويب الخاص بكم أو إحضار عنوان URL ثم الضغط على موقع ويب هكذا، ثم الضغط على لصق. إذا كما تشاهدون ثم لصق موقع الخاص بي، ثم نضغط على تم ليتم حفظ الموقع الخاص بي. إذا الآن أصبح موقع الويب الخاص بكم، سواء إن كان موقع الخاص بمنصة أو قناة يوتيوب، كذلك إذا كان خاص بموقع خاص بكم على بلوجر أو الووردبريس. إذا الآن بعد الضغط على تم ستشاهدون أن الرابط أصبح على ملفكم الشخصي هكذا. عند مشاهدته من أي شخص آخر عند الضغط فقط، إذا كما تشاهدون سيظهر الموقع الخاص بكم. إذا هذا كل ما لدينا اليوم إن شاء الله بحول الله. أتمنى أن الفيديو أن ينال إعجابكم. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، إلى فيديو جديد إن شاء الله. أخوكم محمد، أحبكم في الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.